بسم الله الرحمن الرحيم. تلاميذ راح نراجعوا la troisième séquence du premier projet quatrième année moyenne. Le titre de la séquence numéro 3, c'est Nous enrichissons nos arguments par des exemples. Oui à la culture. هنا عندكم نورمالمون عندكم ساعه يعني اول درس سي لا كومبريهنسيون اورال، من بعد تجي لا برودكسيون اورال. هادو في زوج راح نديرهم لكم فيديو وحده. نروحوا لا كومبريهنسيون دو ليكري اللي يلقاو فيها بزاف التلاميذ ولا تلقاو فيها بزاف تلاميذي يعني دي بروبليم. راح نروحوا للدرس هذا. بالنسبه للنص هذا تاع لا كومبريهنسيون دو ليكري قادر تخدموا لو سيبور هذا، يعني فو بروني سو سيبور لا، الاستاذ تاعكم ولا الاستاذه تخدم لو سيبور هذا بعد تقراو هذا النص بعد، ولا تقدر تغير لكم لو تكست. هو يعني اغلب الاحيان يخدموا بهذا لو تكست. نقرا لكم لو تكست ونحاولوا نجاوبوا الاسئله مع بعضنا. لو تابي اون فات ا غردايه ان كورتيج. دونك هنا لو تابي اون فات ا غردايه يعني الاحتفال بزربيه غردايه. ديجا لو تابي سي ان مو فريكون، يعني سي ان مو que vous utilisez beaucoup. نروحوا le texte. Un cortège magistral traverse l'avenue Lemir Abdelkader. Ce spectacle coloré sous les rythmes du carcabou est l'une des plus belles manifestations du sud algérien. Ça veut dire يعني يديروا مهرجان خاص بالزربيه في غردايه بيان سور دون لو سود الجيريان، يعني في الجنوب الجزائري. نشرح لكم بعض الكلمات هنا في هذا لو باراغراف. عندنا باغ اكزومبل ريتم، لي ريتم يعني الالحان. عندنا دي بلو بال مانيفيستاسيون دو سود، يعني هي من الاحتفالات ولا من المظاهرات، تظاهرات. سي سا مانيفيستاسيون هنا يقصد بها التظاهرات، وحنا كلمه تظاهرات نستخدموها بزاف في الثقافه في لا كولتور. يعني هنا مادام رانا نهضروا على لا كولتور ديجا عندكم ان نوفو مو اللي راح تستخدموه اللي هو مانيفيستاسيون، يعني تظاهره. دونك الاحتفال بزربيه غردايه هذه تعتبر تظاهره. Donc, cela commence par le défilé de chars ornés de tapis des différentes localités de la wilaya de غرداية. يعني يقوموا بهذا الاحتفال ولا هذه التظاهرة يعني مناطق متعددة في غرداية. مثلا نقدروا نقولوا دوائر، مثلا كما المنيعة. مثلا المنيعة هي دائرة في ولاية غرداية. riche en symboles et motifs retrace l'aspect social, culturel et historique de chaque localité de la wilaya. يعني هذاك لو تابي ولا هذوك لو تابي اللي يحتفلوا بهم فيهم رموز سامبول اي موتيف، يعني دي موتيف كي retrace l'aspect social، يعني تدل على الجانب مثلا الاجتماعي تاعهم، الثقافي كولتورال هيستوريك تاريخي دو شاك لوكاليتي دو لا ولايه. يعني كي نشوفوا هذاك لو تابي تاع غردايه نفهموا بزاف امور منها، يعني نفهموا الجانب الثقافي، الجانب التاريخي، الجانب الاجتماعي اكسيتيرا من خلال هذوك الرموز اللي موجودين في لو تابي اللي هما كلمه سامبول. نروحوا دركا le deuxième ou bien le paragraphe suivant. Ensuite, les danses folkloriques ont mis en valeur les traditions de la région avec l'incontournable thé sous une khaïma, le mehri et la cavalerie traditionnelle des steppes n'ont pas manqué à cette peinture vivante dont chaque touche exprime la richesse d'un patrimoine national très varié. نحاول نشرح لكم هذا الباراغراف. قلنا هنا ensuite les danses folkloriques يعني الرقصات الفولكلوريه، يعني تكون من خلال هذيك التظاهره يديروا مثلا رقصات فولكلوريه. راكو تشوفوهم دي فوا كينعتوا المهرجانات في لا تلفزيون في النشره ينعتوا هذا يعني مثل هكذا امور. هنا اون فالور لي تراديسيون دو لا ريجيون، يعني هذوك الرقصات الفولكلوريه هي خاصه بعادات المنطقه هذيك اللي قاعدين يقدموا في هذيك الرقصه. دي ستيب donc n'ont pas manqué à cette peinture vivante dont chaque touche exprime la richesse d'un patrimoine national très varié. يعني تدل على تراث وطني جد متنوع. يعني c'est ça ce que veut dire هذا واش معناها d'un patrimoine national très varié، يعني تراث وطني جد très varié، يعني جد متنوع. عندنا ثاني هنايا قلنا
avec l'incontournable thé sous une خيمة. يديروا ثاني ثم في هذيك التظاهرات دي خيمة تعرفوا الخيمة لا طونت، يديروا فيها جلسات يعني تاع الشاي اكسترا، يعني هي داخله في التقاليد نتاعهم، في لي كوتيم، في العادات والتقاليد. عندنا ثاني لا كافالوري تراديسيونيل، الفروسيه، يقوموا بزاف مثلا بعروض تاع الفروسيه، سي سا سكو فو دير كافالوري، لا كافالوري تراديسيونيل. نروحوا لو باراغراف سويفون. Enfin, le spectacle de Fantasia a réussi à donner un rythme au défilé, ce qui a surpris les quelques touristes de passage. Ravis de découvrir la palette de l'artisanat algérien et créer un climat aussi bien récréatif que culturel dans la région. نحاول نشرح لكم هذا الباراغراف. قالنا enfin le spectacle de Fantasia، نعرفوا الفانتازيا، فرقة الفانتازيا a réussi de donner un rythme au défilé، يعني هذوك لي جروب، يعني هذوك لي جروب تاع الفانتازيا يقدموا الحان، يعني يمدوا ان شارم لهذاك العرض، يعني لو ديفيلي هو العرض. ce qui a surpris les quelques touristes يعني de passage. هنا قلنا بلي كان فيه دي توريست يعني سياح كانوا يعني فايتين دو باساج، يعني كانوا بزاف متفاجئين. سوربريز ça veut dire متفاجئين، جات يمكن سوربريز، كانوا متفاجئين بهذاك الاحتفال ولا بهذاك المهرجان اللي سميناه في مانيفستاسيون ولا تظاهره. غافي دو ديكوفرير لا باليت دو لارتيزان، يعني غافي هنا كانوا متشوقين باش يكتشفوا هذاك لارتيزانا algérien et créer un climat aussi bien récréatif que culturel dans la région. يعني هنايا مد هذاك يعني هذيك التظاهرات مد تخلق جو يعني فيه نوع من الاكتشاف اكسترا، اكثر منه ثقافي. آخر فقرة. Cette magnifique manifestation prend fin avec l'inauguration par le ministre du Tourisme. قلنا يعني هذا التظاهرة الرائعة magnifique manifestation prend fin avec l'inauguration par le ministre du Tourisme et de l'artisanat d'une exposition vente des produits artisanaux. Voilà. يعني هنا وزارة السياحة والحرف هي اللي يعني تشرف على هذا التظاهرة. وفيه ثاني دي اكسبوزيسيون فونت، واش معناها اكسبوزيسيون؟ اخر جمله في النص، اخر جزء اكسبوزيسيون فونت دي برودوي ارتيزانو، يعني من خلال التظاهره هذه كيديروا بزاف، يبيعوا فيها بزاف الاشياء الحرفيه هذيك، جو سي با دي ساك اكسيتيرا، يعني حوايج تاع الحرف يقوموا بالبيع تاعهم. الفيديو الثاني اللي بعد هذا راح نخدموا مع بعضنا لي كيستيون، يعني راح نحاولوا نجاوبوا على الاسئله اللي تحت النص الخاصه بلا كومبريونسيون دو ليكري. يعني هنايا راني حاولت شرحت لكم شويه لو تكست برك يعني بعد باش نحطكم اون ايماج، يعني تفهموا واش راح نجاوبوا على الاسئله. هنا تقدروا تلاميذ حتى تجاوبوا ساعه الاسئله ومن بعد تقارنوهم بالاجابات نتاعي، لانه ديجا راكم فهمتكم في النص. هنروحوا لا فيديو الثانيه ان شاء الله.